السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ربة بيت. اليوم ان شاء الله غنصوب لكم مملو. عندي ربعة ديال اللوز محمراها، حمرتها في الفران تا ولات حمرا مزيان. عندي كاس ديال الزيت بلديه، وغادي ندير واحد القبصه ديال الملحة، واحد شوية ديال الملح، وغادي نحطو في الماكينة نطحنو مزيان. نزيد نطحنو مزيان. صراحة هذا عملوا جربوه راه زوين، صحي للدراري. غنزيد واحد نص كاس ديال الزيت، غندير واحد المعلقة ديال العسل الحر، عملو ديالنا موجود. بالصحة والراحة، وشكرا بزاف، وما تنساوش تشجعوني.